أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يعدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على الرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد سيدنا ومولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين وعاني والقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين قال الله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد قال الحكيم في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها خلقناكم ومنها نخرجكم تارة أخرى صلوات اس سے بلند صلوات اس سے بھی بلند پڑھی جا سکتی ہے التماس کر رہا ہوں ایک مرتبہ سورہ فاتحہ 3 مرتبہ سورہ اخلاص حاضرین مجلس کے تمام مرحومین جو شہری شہید ہوئے ان کے درجات کی بلندی کے لیے کچھ بیماروں کی شفا کی التماس ہے کچھ حاجات خاص ہیں اور کچھ حاجات عمومی ہیں اور ملی ہیں اور قومی ہیں ان سب کی برابری کے لیے بلندر صلوات سورہ مبارکہ طٰہٰ کی 55ویں آیت ہے